السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي اونتيير. هذا كان طلب ديال مجموعه من التلاميذ باش ندير فيديو في لا بارتي اونتيير. الوغ بالنسبه لا بارتي اونتيير هو هي الفونكسيون هذه. دونك ترمزوا ليها سوا بحال هكا او دو اكس بارتي اونتيير، خدينا الحرف ديال او، ولا بهذا الرمز هذا بحال هكا لي كروشي او دو اكس. Alors, نبداو بكيلكو زيكزامبل. دونك فاش نقول بارتي اونتيير دو اكس، فاش نقول بارتي اونتيير باغ اكزومبل ديال 1.5 هي 1. بارتي اونتيير ديال 1 موان اولا ديال 3.2 هي 3. بارتي اونتيير ديال 4 هي 4. كتلاحظوا هنا بحال كنحيد الفاصله، دونك هذه 3 بحال فالور ابسولي. كنا مثلا كنحيدو الموان، هنا كنحيدو الفاصله. هادشي اللي كتلاحظوا نتوما. دونك حيدنا 2 هنا، هنا حيدنا 0.5، هنا حيدنا 0.2، يعني كناخدو فقط البارتي اونتيير. غير هو خصكم تردوا البال مزيان، ماشي صحيح، ماشي كنحيدو الفاصله. كنحيدو الفاصله فاش كيكونوا بوزيتيف، ولكن فاش كيكونوا نيجاتيف راه نورمالمون شوفوا بحال مثلا موان 1.5 بارتي اونتيير ما تساويش موان 1، تساوي موان 2. دونك بحال مثلا بارتي اونتيير ديال موان 5.1 ما تتساويش موان 5، تتساوي موان 6. الوغ شنو هي لا ديفينيسيون؟ لا ديفينيسيون ماشي كنحيدو البارتي ديسيمال، لا. لا ديفينيسيون ديال بارتي اونتيير دو اكس هو لونتي اللي جوست افون اكس، هو اللي صغر من او تساوي اكس، ولكن جوست صغر من اكس. يعني نقصتي واحد غادي يكون كبر قطعا من اكس موان 1. الا صغرتي واحد، الا حيدتي واحد من اكس غتكون بارتي اونتيير كبر منه. اذا هو الاونتي اللي صغر من اكس، ولكن جوست انفيريور اكس. اذا هذه هي لا ديفينيسيون ديال بارتي اونتيير. بارتي اونتيير دو اكس est un entier tel que est un entier qu'on note بارتي اونتيير دو اكس بحال هكا اللي محصور ما بين اكس و اكس موان 1. هنا او ايغال وهنا ستريكت. بحال مثلا دابا ناقص 1.5 غتشوف اونتي اللي صغر من ناقص 1.5، جوست صغر من ناقص 1.5 اللي هو ناقص 2. مثلا ناقص 5.1 لونتي اللي جوست صغر من ناقص 5.1 هو ناقص 6، ماشي ناقص 7، حيت ناقص 7 تكون بعدتي، دونك هو موان 6. الوغ 3.2 لونتي اللي جوست انفيريور 3.2 هو 3. 4 جوست انفيريور او ايغال 4 هو 4 نفسه. دونك حنا نشوفوا واحد المجموعه ديال لي بروبريتي. اول بروبريتي هو الا انطلقنا من هاد لا ديفينيسيون هادي ممكن نلقاو ان انكادرومون، اون اوتر ديفينيسيون اللي هي ايكيفالونت. غير شنو الفرق ما بين هادي وهادي؟ حنا نبقاو نرقموهم. هادي ديفينيسيون، هادي الاولى ديفينيسيون. دونك بارتي اونتيير دو اكس est un entier qu'on note e de x tel que e de x compris entre x et x moins 1. هنا x وهنا x moins 1. او بالنسبه لحاجه اخرى هاد لونكادرومون الى درنا واحد شويه ديال الخدمه هنا اللي هي بسيطه غتعطيني x inférieur strictement partie entière ديال x plus 1 و supérieur او ايغال partie entière de x. من هنا ممكن نوصل هنا بالزربه ما فيها والو. دونك الطرف ديجا الطرف هذا راه كاين بارتي اونتيير دو اكس صغر من اكس، بارتي اونتيير دو اكس صغر من اكس، وديجا هذا ساهل نلقاوه. il suffit ترجع 1 نجي هادي غتبقى اكس انفيريور بارتي اونتيير دو اكس بلس 1، يعني هي هادي، وبالتالي من هنا راه ما فيها والو، سطر. اذا هذه هي دوزيام، دونك هي بروبريتي ولكن ايكيفالونت لهادي بحال. دونك ليكيفالونس كاينه بيناتهم. اذا شنو البروبريتي اللي كاينين؟ مازال واحد اخرين. يعني مثلا علاش قلت لكم هادي، علاش نحتاجو هادي؟ مثلا الا كان واحد العدد بارتي اونتيير ديال اكس، شكون هما لي زيكس بارتي اونتيير ديالهم هي 2. شكون هما لي زيكس بارتي اونتيير ديالهم هما 2 ايكيفالونت. وكنديرو هاد لونكادرومون هذا اكس غادي يكون ما بين بارتي اونتيير اللي هي 2 بلس 1 و 2، يعني x ما بين 3 و 2.
هنا بالفعل إلا لاحظتوا واحد المسألة، الأعداد اللي ما بين جوج و ثلاثة ستراكت كلهم بارتي أونتيغ ديالهم تتساوي جوج. يعني إلا عطيتك هادي كوم إيكواسيون، هذا إكزومبل، إلا عطيتك هنا كوم إيكواسيون قلت لك بارتي أونتيغ ديال إكس إيكال 2، شكون هما لي زيكس لي بارتي أونتيغ ديالهم هما 2؟ غتقول لي ديريكتومون ممكن تجاوب ديريكتومون. دونك إكس أبارتيان 2 3 هما لي زيكس اللي كاينين في 2 3 كلهم لا بارتي أونتيغ ديالهم تتعطينا 2. هذا لو بروميير إكزومبل. Le deuxième exemple. Alors, le deuxième exemple, مثلا partie entière ديال x تتساوي moins 2. شنو غادي يكون x appartient من moins 2 حتى ل 1. من moins 2 حتى ل moins 1. يعني moins 2 و moins 2 plus 1. Alors, équivalent x ما بين moins 2 و moins 2 plus 1 اللي هي moins 1. إذا حنا درنا مثلا هاد لي دوز إكزومبل. مانتنون غنشوفو واحد لي بروبريتي اللي هما مهمين في لا بارتي أونتيغ واللي تنحتاجوهم بزاف. نبداو بلي بروبريتي. دونك هاد لي بروبريتي هادو غنحاولو نشرحوهم. لي بروبريتي دونك كاينين بزاف ديال لي بروبريتي. أول بروبريتي هو لا بارتي أونتيغ هادي نورمالمون باغ ديفينيسيون هذاك كونسيكونس ديريكت بارتي أونتيغ ديال إكس توجور أبارتيان زد. Partie entière de x toujours appartient à z. Propriété, deuxième propriété, il y a partie entière, quel que soit x appartenant à R, qui marque quel que soit n appartenant à z, partie entière à démontrer. Partie entière de x plus n, c'est oui. Partie entière de x plus n, quand on charge n de partie entière. ولكن هذه ا ديمونطري. كونسيكونس وحده اخرى، الا كان واحد العدد كيما كان بارتي اونتيغ د واحد العدد كيما كان غران اكس ما بين مثلا ما بين ان و ان موان 1، alors équivalente إلا كان واحد العدد بارتي أونتيغ ديالو ما بين ان و ان موان 1 équivalente بأن لا بارتي أونتيغ ديالو هي ان. هادي équivalente. يعني إلا كان مثلا ما عارفينش حنا مثلا إلا كان عندنا بحال هكا، إلا لقينا واحد لا بارتي هذا اون اكزومبل، إلا لقينا واحد لا بارتي أونتيغ د واحد العدد ما بين 3 و مثلا ما بين 3 وما بين هنا عفوا هنا ان وهنا ان بلس 1 هنا ستراكت لا بارتي اونتيغ هي ان هنا ان وهنا ان بلس 1. دونك الا كان مثلا ما بين واحد العدد ما بين 3 و 2 راه كون اكيد غادي نقدروا نستنتجوا من هنا بان لا بارتي اونتيغ ديال اكس هي 2. علاش؟ لان هذا اونتي اصلا. شكون هو اونتي اللي كاين ما بين 2 و 3؟ هو 2. يعني إلا كان عندك واحد لابارتي أونتيغ ديال إكس ما بين 2 و 3 ألوغ بارتي أونتيغ ديالو إيكال 2. ريسيبروكمون إلا كان عندك إكس ما بين 3 و 2 ألوغ ميم هنا واخا ميكونش عندك دونك إيكيفالونت بارتي أونتيغ ديال إكس هي 2. إلا كان واحد العدد ما بين 2 و 3 دونك هادي البروبريتي غادي نزيدوها. هادي troisième propriété غادي نزيدو quatrième propriété. دونك هادو سون لي زيكزومبل. Quatrième propriété هي alors إلا كان عندك x ما بين n و n plus 1 و n plus 1 و n alors équivalent partie entière ديال x égale à n. هنا propriété رقم 5 هذه مهمة بزاف. La partie entière ديال moins x est égale à moins partie entière ديال x si x appartient à z. ولكن إلا ما كانش x appartient à z partie entière ديال moins x égale moins partie entière ديال x moins 1 si x n'appartient pas à z.
هذه مهمة و ديمونطري من طبيعة الحال. حنا غادي نحاولوا مانتنون نديمونطريو هاد لي بروبريتي هادي. بروبريتي رقم 6 حتى هي تري امبورطونط. بارتي اونتيير إلا كانت بارتي اونتيير ديال x إيكال à x équivalente x appartient z. إلا كان واحد عدد بارتي اونتيير ديالو هو نفسو دونك هاد x غادي يكون اونتيي. رقم 7 دونك هادي ميم هادي سهلة. دونك إلا كانت بارتي اونتيير ديال واحد العدد x إيكال n واحد اونتي n alors هاد x appartient à l'intervalle n plus 1 وهادي راه درناها في الأول ولكن عاودناها دابا ماشي مشكل. دونك نحاولو مانتنون نديمونطريو كيلكو بروبريتي من هنا. مثلا غادي نحاول نديمونطري هذا بروبريتي اللي عندي هنا هادي نحاول مونطري لا دوزيام montrons que donc هادشي اللي غادي نحاول ندير هنا montrons que quel que soit x appartient à R, quel que soit n appartient à z, partie entière de x plus n égale partie entière de x plus n. Donc شوفوا la démonstration كيفاش نديرو مع هاد la partie entière نتعاملو معاها. Alors نحاولو نبينو la deuxième propriété هاد propriété. Réponse كيفاش غادي نديرو نجاوبو كيفاش غنديرو نبينو هاد la propriété. نديرو bien sûr soit x appartenant à R, il suffit de la définition, soit x appartenant à R et n appartenant à Z. Donc, شنو غادي نحاولو نديرو؟ غادي نحاولو tout simplement encadrer partie entière, encadrer هذا وهذا. Donc غادي نقول on a partie entière ديال x plus n, نديرو l'encadrement اللي عندنا في الدرس. Inférieur x plus n, le supérieur x x plus n moins 1. يعني شنو غادي يعطيك هنا؟ غادي يعطيك هادشي inférieur partie entière هنا عندك inférieur x plus n وهنا inférieur x moins 1 et x plus n moins 1 et on a partie entière de x normalement inférieur x ou supérieur x moins 1. Donc il est un entier, on dit qu'on partie entière de x plus n inférieur x plus n supérieur x plus n moins 1. Donc لاحظوا معايا وعندنا واحد لا بروبريتي دونك غادي نابليكي واحد لا بروبريتي يعني لا ديفينيسيون اللي كتقول لنا الا كان اي اونتي الا كان هذه هي لا بروبريتي اللي كنخدمو اي اونتي الا كان واحد اونتي كيما بغا يكون ان ما بين x و x moins 1 alors هاد n راه هو لا بارتي اونتيير ديال x ولا بارتي اونتيير ديال هاد العدد هذا. هادي هي لا بروبريتي اللي غادي نخدم اللي هي لا ديفينيسيون طبيعة الحال. ديفينيسيون هي هادي ديفينيسيون هي هادي لا بروبريتي الاولى كاع لا ديفينيسيون. الا كان واحد ان واحد اونتي ما بين x inférieur او ايكال x شكون هو لونتي اللي صغار جوست افون x و supérieur x moins 1 هكا باش بدينا لا ديفينيسيون. دونك هادي لا ديفينيسيون اللي كنا بديناها نديرو بحال هكا ولا هادي راه هي لا ديفينيسيون. يعني الا كان عندك لا بارتي اونتيير الا كان عندك واحد اونتي بصفه عامه inférieur x و supérieur x moins 1 alors هاد لا بارتي اونتيير ديال x راه هي هاد الان هذا هو لا بارتي اونتيير ديال x. دونك هادي بار ديفينيسيون هو لونتي اللي محصور ما بين x moins 1 و x. يعني فيما تكون عندنا x moins 1 و x هاد العدد اللي كيكون داخل هو لا بارتي اونتيير ديال هاد x ديال هاد العدد اللي كيكون هنا. دونك شنو غادي نستنتجو؟ دونك هاد لا بارتي اونتيير ديال x plus n ايكال لا بارتي اونتيير ديال هادشي. هنا ميم راه ما خدمناش هادي غير حاولنا نشوفوها اولا نديرو التطابق من هنا لهنا ها. دونك هنا اللي خصكم تكونوا عارفين دونك حنا لقينا الريزولطا ولكن اللي خصكم تكونوا عارفين هنا خصني نقول كار
علاش؟ حيت هذا اذا نونتي وقتاش غنلحق نديرو هاد البروبريتي اذا كان اونتي هذا ابارتيان لزد. دونك عارفين شوفوا معايا بحال مثلا اذا كان عندكم واحد اكس ما بين 3.2 و 3.2 ناقص واحد اللي هي 2.2. شكون هو الاكس؟ الا كان ساشون كو اكس ابارتيان زد، راه شكون هو الاكس؟ غيكون هو 3 اللي هو بارتي اونتيير ديال العدد اللي هو لا بارتي اونتيير ديال 3.2. نزيدو امثله، نزيدو نوضحو بكيلكو زيكزامبل. دونك هاد لا بارتي اونتيير في الاول شي شويه تدوخ شي شويه، ولكن نحاولوا نصبروا بما نضبطوها مزيان. دونك نحاولوا نديرو كاع لي زاستيوس ديالها مازال في الكور، فقط تنشرحوا الكور. دونك ندوزو نشوفوا شي شويه لي زاستيوس كيفاش كنتعاملوا مع لي زيكزيرسيس. الوغ بالنسبه مثلا الا كانت عندنا بحال هكا، الا كان عندنا سوا ان ابارتونون ا زد تيل كو ان محصور ما بين 3.2 اولا 5.2 و 4.2. شنو تقدر تستنتج من هنا؟ نقدر نستنتج بان ان شكون هو العدد اونتي اللي ما بين 5.2 و 4.2 هو 5. نقدر نستنتجو ان هو 5، يعني نقدر نستنتجو بان ان هو لا بارتي اونتيير ديال العدد، هو لا بارتي اونتيير ديال 5.2. يعني اون جينيرال باش تضبطوا هذيك اللي رد عليكم، فاش يكون عندكم واحد العدد ان واحد لونتي كيما بغا يكون ما بين اكس وما بين اكس موان 1، الوغ شكون هو ان؟ هو لا بارتي اونتيير ديال اكس ايكيفالون. الوغ هاد ان هاد لونتي هذا هو لا بارتي اونتيير ديال اكس، وغادي نبقاو نخدموها بزاف ديال الحالات. دونك هادي كنا شفنا لا ديمونستراسيون ديال لا بروميير بروبريتي. دابا نشوفوا لا دوزيام بروبريتي، لا دوزيام بوين. دابا نشوفوا بروبريتي اللي من بعد. الوغ لا بروبريتي اللي من بعد دونك هي هادي لا بروبريتي اللي من بعد نحاولوا نديمونطريو هادي. هذا بروبريتي راه درناها هادي 4، راه هي هادي جايه من ديفينيسيون، راه كتبتها هنا. الا كانت كرونت اكس ما بين ان بلس ان وما بين ان، الوغ هاد كرونت اكس هو لا بارتي اونتيير ديال ان. عفوا البارتي اونتيير ديال كرونت اكس هو ان. دابا نبينو هاد بروبريتي رقم 5 مهمه بزاف. دونك شنو غادي نديرو هاد البروبريتي هادي نيميرو 5. دونك قال لك la partie entière de moins x, il y a moins partie entière de x, montrant que, quel que soit x appartenant à R, partie entière de moins x, il y a moins partie entière de x, x appartenant à z, partie entière moins x, égale moins partie entière de x moins 1, si x n'appartient pas à z. كيفاش غادي نديرو نديمونطريو هنا؟ غادي نديرو بطبيعة الحال دي جونكسيون دي كا. si x appartient à z, alors partie entière, alors moins x, c'est quoi partie en z. Donc, partie entière liée moins x, on va dire qu'il y a moins x. Et تساوي moins partie entière de x. علاش؟ car x appartient à z, غيعطينا partie entière ديالو de x égale x. إذا إلا كان x appartient à z، partie entière ديالو تساوي، يعني هاد x عوضتها partie entière ديال x. إذا الحالة الأولى دو partie entière ديال moins x تتساوي moins partie entière ديال x في هاد الحالة هادي. بحال مثلا 3 وناقص 3، partie entière ديال 3 هي 3، partie entière ديال moins 3 هي moins 3. يعني ممكن moins تخرجها من البارتي entière إلا كان في z. هادشي تيفكرنا في لاباريتي. دونك البارتي entière ماشي امبير، لا خصكم تردوا البال. إلا كان x appartient لz n'appartient pas à z، شو la partie entière moins x شحال تعطينا. إذا في الحالة الثانية si x n'appartient pas à z، si x n'appartient pas à z، غادي نحاولو نديمونطريو هادي.
وباش نديمونطريو هادي غنستعملو ان encadrement de moins x. On a هذه par définition partie entière de moins x دائما inférieur moins x ou supérieur moins x moins 1. هذه هي وحاجة واحدة أخرى. اي إلا جينا هنا نكادريو هذه اي partie entière ديال x محصورة بين x و x moins 1. وإلا ضربنا دابا في موان إي في الموان غتولي الموان بارتي اونتيير دو إكس حيت كنحاول أونكادري هادي كنحاول أونكادري هادشي هذا باش نعلن لكم هنا قبل ما نوصلوا. هذه مساحة كاع ما محتاجش فيها باش نوصل لكم هنا قبل ما نوصلوا للجواب. إلا لقينا موان لا بارتي اونتيير دو إكس موان 1 مثلا محصورة ما بين موان إكس و موان إكس موان 1 شنو ممكن نستنتجو؟ لقينا موان لا بارتي اونتيير دو إكس موان 1 محصورة ما بين موان إكس موان 1 و موان إكس أو بصفة عامة ما بين غراند إكس وما بين غراند إكس موان 1. شنو ممكن نستنتجو على هادي غادي تكون هي لا بارتي اونتيير غراند إكس. هادشي هذا غيكون كيساوي لا بارتي اونتيير دو غراند إكس حيت هذا اونتي محصور ما بين إكس و إكس موان 1. فاش يكون عندنا ان اونتي كومبري اونتر إكس و إكس موان 1 كيكون هادشي هو لا بارتي اونتيير دو إكس لا بارتي اونتيير ديال الشيء اللي كاين هنا. اذا غنحاولوا نبينوا هذه. الا بينا هذه غنكونوا بينا بان هذا الشيء هو لا بارتي اونتيير ديال موان اكس صغيره. دونك الا بينا هاد بارتي اونتيير موان بارتي اونتيير دو اكس موان 1 ما بين موان اكس و موان اكس موان 1 غنكونوا استنتجنا بان هذا الشيء هو لا بارتي اونتيير ديال هذا العدد. اذا داكشي اللي كنحاول ندير لونكادرون. غادي نضرب في الموان غتولي او ايكال هنا تولي موان اكس وهنا موان اكس بلس 1. alors moins x plus 1 وغادي نزيد غادي نقص واحد. دونك الا نقص واحد غتولي moins x moins 1 من هنا او ايكال ومن هنا موان بارتي اونتيير ديال x moins 1 غتولي هنا moins x ماشي مشكل. ولكن هاد الطرف هذا فيه او ايكال غير هو الطرف هذا بويسك هذا ماشي اونتي دونك هذا غيكون صغر ستراكت من هذا انفيريور ايكال. دونك غادي نديرو سوبيريور ستريكتومون على سوبيريور ستريكتومون موان اكس موان 1. علاش و انفيريور موان اكس كار partie entière de moins x moins 1 appartient à z et moins x moins 1 n'appartient pas à z. إذا كان n'appartient pas à z alors هادو ما غيكونوا ديفيرونت حيت واحد كينتمي لزاد هذا كينتمي لزاد وهذا كينتميش لزاد. هذا بارتيان زاد وهذا نا بارتيان با زاد. الا ما يمكنش يكونوا ايغال اذا غتبقى سوبيريور ستريت ما يكونوش ايغال يعني نحيدو ايغال تولي ستريت. ديفيرون موان بارتي اونتيير دو اكس موان ديفيرون دو موان اكس موان 1 يعني ترجع ستريت. وهنا عندي الحق ندير نرجعها او ايغال من جهه الطرف الثاني. الا كان ستريت هادي توجور عندي الحق تولي موان بارتي اونتيير دو اكس موان 1 كبار ستريكتومون موان اكس موان 1. اذا لقينا كما قلنا شرحنا سابقا لقينا هذا الشيء ما بين موان اكس وموان اكس موان 1 وهذه مهمه بزاف. دونك لا بارتي هذا العدد هذا هو لا بارتي اونتيير ديال العدد موان اكس موان 1 ايكال لا بارتي اونتيير ديال موان اكس. هادشي اللي خصنا نجاوبو عليه في السؤال. بارتي اونتيير موان اكس ايكال موان لا بارتي اونتيير اكس موان 1. وهذه مهمه كنحاولوا نحصروا هذا العدد. الا بغيتي تبينوا ولا بارتي اونتيير هذا العدد كنحاولوا نحصروا هذا العدد ما بين موان اكس و موان اكس موان 1 يعني بصفه عامه. هذه طريقه هذه استيوس غنزيدها. المهم دولو ريزولتا راحنا جاوبنا هنا دولو ريزولتا سالينا الجواب. اذا لقينا الا كان اكس ابارتيان زاد لقينا هذه الا كان اكس ابارتيان با زاد لقينا هذه. الوغ مانتنون نحاولوا نعطيو غير هاد لاستيوس هادي والحصه الجايه نشوفوا لي زيكزيرسيس ونشوفوا لي زيكزيرسيس اللي هما تري امبورطون. دونك هنا ضروري نتكلم على شي بحال هكا. الوغ مانتنون نشوفوا هادي. دونك هنا دي زاستيوس مهمين. الا بغيتي تبين مثلا بارتي اونتيير ديال اكس هي شي حاجه هنا شي ان شي عدد مثلا بارتي اونتيير مثلا ديال شي اف دو اكس
ولا مثلا زائد 5 شنو خصك تبين il se fait تلقى هادشي هذا هاد لونتي هذا ما بين x و x موان 1 إلا لقيتي هادشي هذا ما بين x و x موان 1 غتستنتج بأن هذا هو لا بارتي اونتيير دهاد العدد. إذا في ميم غنبينو باش نديمونطريو شي حاجة بحال هكا نفكرو في هادي نفكرو نحصرو هذا ما بين x موان 1 و x دونك دا نفس الفكرة. قبيله كنا بغينا نبينو لا بارتي اونتيير ديال x بلس ان تساوي لا بارتي اونتيير دو x بلس ان دونك الفكرة دابا وضحات. يسوفي نبين هذا بأنه ما بين x بلس ان وما بين x بلس ان موان 1 دونك يسوفي نبين هذا بأنه محصور ما بين هادو بجوج. ملاحظة دونك هنا مثلا في الحالة الثانية بغينا نبينو لا بارتي اونتيير ديال موان اكس. في الحالة الثانية إلا كان اكس نابارتيان با زد بغينا نبينو هادي لا بارتي اونتيير دو اكس موان 1 دونك يسوفي نبين بأن هادشي كامل ما بين موان اكس ما بين هاد العدد وما بين موان اكس موان 1. إلا بغينا ناخدو أمثلة باش تعرفو مثلا بحال خديتي اكس هو 3.2 شحال لا بارتي اونتيير ديال موان 3.2 ديال موان اكس موان اكس هي موان 4 يعني موان 4 هي موان لا بارتي اونتيير ديال 3.2 حيت هادي هي 3 موان 1 دونك لاحظوا القاعدة هي موان لا بارتي اونتيير ديال اكس موان 1. إذا شنو لاحظتو هنا لاحظتو بأن البارتي اونتيير ديال موان اكس تساوي في هاد الحالة هي موان لا بارتي اونتيير دو اكس موان 1 هادي موان 4 وهادي هي موان هادي هي 3 دونك موان 3 موان 1. إذا لا بارتي اونتيير ديال موان اكس هي موان لا بارتي اونتيير دو اكس موان 1. في هاد الحالة إلا كان اكس بحال مثلا خدينا اكس 3.2 ما كينتميش لزد. الوغ ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نشوفو كيلكو زيكزيرسيس. دونك هادو كانوا لي بروبريتي غادي نشوفو بزاف ديال لي زاستوس كيبانو في لي زيكزيرسيس من طبيعة الحال في لا بارتي اونتيير. ميرسي.